هايلة. بالك تلعب بوبجي هم يقتلوك من داك، تلقاهم بيكين كدايا وقيلا مشيتي. ما شكيتش. هاد شنو يتلعب في section maison ديالك. FX Sound سهلة معنا، تدخل هكدايا، ادخل هنايا download، كي تطلعها فيها شحال؟ فيها 40 ميجا. كي تطلع تسمى 45 ميجا. كي تطلع معنا ما كان نطلعها، هاي طلعتك فاهم، تانستاليها، انستاليها تخرج لك هنايا، هايديك في البيرو فاهم، تخرج هكذا هي. تدخل نتايا PUBG، bon ما تلقاش بوبجي على كل حال، تلقى نتايا هكذا، تلقى gaming فاهم، ترجعها هكذا. كي تفريها دير settings تاعك هكدايا، هايك شوف شوف، دير capture هكذا، شوف هادو ديرهم قاع هكذا، وهادو ما تاني قاع هكذا، وهنا تاني هكذا. c'est bon صاحبي. كي تفريها واش دير؟ معنا لازم نبدلها باش نسوفكارديك فاهم، ندير ديك save new preset، دير بوبجي راك فاهم. c'est bon مشات الحالة، نديرو save، ندير بوبجي تو خاطر راني داير déjà PUBG باش نوريلك برك. ثم تعاود تولي لهنا بوبجي، هامني settings، ومن بعد تدخل هنايا ودير save new preset وتكتب واش راك حاب تسميه، سميه بوبجي باش هكذا تعرف بلي هذا هو ال son تاع بوبجي. تحب تريقلي شي واحد اخرى تريقليها هكذا خويا العزيز. وكاين نفس واحد اخرى ديرلو هكذا صغرو فاهم، ندخل هنايا دير ال casque ديالك، انا هاوليك ال casque، من بعد وشنو تعبز X تتخبى l'application ما كاش هنا، هي هنايا تحب تخبيها تخبيها. كي تكون شاعلة بالاحمر هكذا تسمى شاعلة، هكذا يطفيها يولي ال son تاعك عادي. كي تكون في يوتيوب ولا تحب تشوف عفسة ولا كدايا تسمع موسيقى، تحب ترجعها كي تدخل تلعب PUBG، cliquer خويا العزيز شاعلة بالاحمر، you can go هكذا. خوتي وتهلاو في روحتكم وخليكم مع gameplay خفيفة. peace.